محبتي ليك sacrée، محبتي ليك sacrée، في قلبي دايما مفتخر عكري، في ميشان شعلة وحبيبات في السما. يا غرام صغري، يا غرام صغري. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم مع فيديو جديد. اليوم في الفيديو هو غادي نشوفوا اغنية محبتي ليك الجزائر العاصمه، طيفة الرئيس، اداء اخوان، اداء خرافي، اداء عالمي. غادي نشوفوا الاخوان فيديو الاخوان، يعني الجماهير كتشجع يعني الفريق ديالها، ولكن الاخوان ماشي في الملعب، في الشوارع. الملعب كما كان الحال كيهز واحد العدد اللي محدود، ماشي بحال يعني الشوارع او المدينه، يعني كتلقى الشوارع كلها plein، يعني الملعب يطير غادي يهز 40000 50000 كاع، ولكن ملي كتكون المدينة كتلقى هز واحد العدد كبير ديال الناس، double ديال 3 ولا 4 المرات ديال الملعب، كلشي تيشجع، كلشي صوت واحد، كلشي كراكاش، يعني كتكون شي حاجة اكثر من الملعب. في الفيديو اخوان غادي تشوفوا اغنية محبتي ليك ديال الجماهير الاتحاد العاصمة والجماهير اليسما، طائفة الرئيس، اداء الاخوان كما قلت لكم الاخوان اللي عالمي، فيديو الاخوان اللي واعر بزاف، من احسن الفيديوهات الاخوان اللي شفت ديال الجماهير الاتحاد العاصمة. ما نطولش لكم الاخوان، اللي ما مشاركش القناة يشارك في اي فيديو جديد حنا نوصلوا. تابعونا الاخوان الفيديو. محبتي ليك sacrée، محبتي ليك sacrée، في قلبي دايما مفتخر عكري، في ميشان شعلة وحبيبات في السما. يا غرام صغري، يا غرام صغري. صراحة اغنية واعرة بزاف، والحاجة اللي كتعجبني في ليسما او في الاتحاد، جماهير الاتحاد العاصمي بزاف، هي انها كدير craquage وكدير يعني اغاني ديالها وكدير التشجيع ديالها، يعني حتى ماشي ضروري ما يكون الماتش او يكون في وسط الملعب او يكون دين شي كاس ولا شي حاجة. يعني كما قلت لكم في الفيديوهات السابقة، قلت لكم بان جماهير الاتحاد العاصمي ولا جماهير ديال ليسما كدير بحال هاد الامور اللي كدير يعني في اي وقت، يعني كتجي شي فرصة ولا شي مناسبة او شي عطله بحال هكا كتبان لهم، يعني تيخرجوا للشارع كيديروا flammes، كيديروا craquage، كيديروا تشجيعات، كيديروا اغاني، يعني كيديروا يعني فوق الماتش، ماشي ضروري تكون في الملعب او يكون دين شي كاس او يكونوا نهاية الموسم داو البطولة او شي حاجة. بحال هذا الفيديو اللي شفناه في بزاف. بزاف ديال الفيديوهات، شفنا بزاف المناسبات، يعني ماشي غير اول مرة غيديروا هذه القضية ديال شي حاجه، ديما كيديروا هذه القضية هذه. وانا شفت فيديوهات بزاف، وتقريبا ماشي الوحيد، ولكن نقدر نقول لكم هذا هو الفريق او لا الجماهير اللي بزاف في الجزائر اللي كدير هذه القضية هذه، وهذه حاجة اللي واعرة بزاف. يعني هنا كتعرف بان مساندة الفريق ديالها وكتبغي الفريق ديالها، لان كتشجع في اي وقت، تقدر غير تفكرها ولا شي حاجه، يعني بلا ملعب بلا تقدر حتى في الصيف ولا شي حاجة كدير هذه الامور هذه. يعني جماهير هنا تعرف ان اتحاد العاصمة عندها جمهور اللي كبير بزاف، وقاعدة جماهيرية اللي كبيرة بزاف، وجمهور اللي واعر. هذا كان فيديو الاخوان، نتمنى يكون عجبكم. نتمنى تشوفوا الاخوان جماعة ديال اتحاد العاصمة كتشجع في اي بلاصة باي طريقه فوق ما رزقلها. كنت واحد الفيديوهات مؤخرا حتى في لندن، يعني في الانجليز، ماشي حتى في افريقيا او في شي، يعني هنا في الدول المجاورة ديالنا، يعني في اوروبا وفي الفوق في الانجليز، يعني في لندن داروا بحال هاد القضية هادي، يعني craquage فلامات، تشجيعات، يعني جماهير ديال اتحاد العاصمة جمهور اللي كبير بزاف. وهادشي باش تيعجبني، يعني ماشي اول مرة شفت بحال هاد الفيديوهات هذا، بزاف ديال الفيديوهات شفتو بحال هكا. وكما قلت لكم هذا ماشي فريق الواحد في الجزائر اللي كدير القضية، ولكن من اكثر الجماهير اللي كدير هاد القضية هادي، وهذه حاجة اللي زوينة بزاف. وانا تعرف بان جماهير الاتحاد، فريق الاتحاد العاصمة عندهم جمهور كبير بزاف، وعنده قاعدة جماهيرية كبيرة بزاف وشعبيه كبيرة بزاف، وهادشي اللي كيبغي اي فريق، وهادشي اللي كيبغي اي جمهور. ما نطولش لكم الاخوان، انا مشارك غادي نشارك في اي فيديو جديد حنا نوصلوا. تفرجوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.